لابد بما ان هضرنا في الموت دابا مع هاد الكلاب راك عارف. الى عندي واحد الميساج، الزاويه فين مشيت في ميدلت الناس الزاويه خوتي تما بغيت نتدفن راه كتعرفوها اولا في اجدير، ولكن كنت وعدكم نتوما الاولى الا وقعت لي شي حاجه يا ربي فيت كو سوا فيت. الا وقعت لي شي حاجه ولا هذا عندي محاميه في هذه البلاصه فين انا عندي قلبوا ما نقول لكم سميتها، عندي محاميه قلبوا عليها راه عندي راه خليت ليها واحد الامانه لكم، ولكن ديك الامانه راه ماشي فلوس، الامانه نقولها ماشي فيها والو، باش تبنيو واحد مستوصف صحي بالمواصفات اللي درت انا في كزنال. خليت لكم واحد الامانه عند المحاميه ديالي قلبوا عليها ما نقول لكم سميتها، ملي غنموت راه غتبان. دونك قلبوا عليها تعطيكم واحد الامانه ماشي فلوس، النقد هاد الفلوس اللي خليت لكم انا غتصوبوا به مستوصف صحي اللي انا درت في كزنايه، واللي اللي في عام شفت فيه اكثر من 1500 عباد الله، والحمد لله الناس فرحانين سولوا. داكشي اللي كنعاود لكم درتو تما، يعني كنت كنمشي ندير داك لا ميديسين دو بروكسيميتي، كندق على الناس، هادشي اللي بغيت يعني كندق على الناس وقلب على المرضى ماشي تخليهم يجيو عندك. وداك الخطه اللي درت ديال الدواء اكستراوردينير تحت على عبدالله عطاني الفلوس، حتى هذه تلقاو شي طبيب اللي يدير بحال هكا اللي يمشي يجيب لكم الفلوس، يسعى يجيب لكم فلوس باش تبقاو تجيو تاخذوا يعني التطبيب ويعطيكم الدواء باش. المهم اصعب حاجه نسهلوها عليكم حنا، هذه خطه درتها انا راه كاينه في الصفحه ديالي. لقيتو شي طبيب ولد الناس وسيتو الا كان ظريف سحروا ليه وجو خليوه عندكم، راه ديما نقول لكم لقيتو طبيب ولد الناس عندها كنت تسامحوا فيه. دونك هذه الامانه خليتها عند المحاميه ديالي هنا، قلبوا عليها غادي تعطيها لكم وغادي ديروا، ولكن تعطيوها باش تبنيو مستوصف ماشي ديال الفلوس نقدا، لا مستوصف يتبنى وصافي. الحاجه اللي نقول لكم هي ما نسمح لكمش الا دخل شي كلب شي بوليسي او شي واحد من الداخليه او من الجدرميه ولا من المخابرات شاد الكلاب ودخل ويتحكم في ذاك المستوصف، هذه ما نسمح لكمش. من غير هذا الشيء الله يجزيكم كنا نقدروا نديروا اكثر من هذا الشيء، ولكن اللي عطى الله هو هذا. اللهم شتت الشمل هاد الارهابيين اللي كيحكموا المغرب باش يكون يعني لافونير ان شاء الله يكون مزيان. فوالا هذه هي اللي غنخلي في هذا النهار. ما تخافوش انا مازال معكم هنا، مازال الله يسلطني على بهم الكلب. يلا اخوتي المغاربه تهلاو لي في راسكم لونيتي، وندعيو مع السي عماد الله يشافيه يا ربي في هذا النهار، ودعيوا اخوتي المغاربه كامل، دعيوا الشباب وسيروا عند الوالده ديالو وجلسوا مع الوالده ديالو وجلسوا مع الوالد ديالو، ويا ربي يشافيه في هذا النهار. وإلا مات مسكين اش غادي نقول لكم قولبنا، لان هرب من الارهابيين ومات شهيد. عماد الا مات شهيد، خصو التمثال في الحسين من الناس اللي التمثال مات شهيد. يعني السيد خرج مسكين باش السبيطار يكون في بلادو، باش المدرسه تكون في بلادو. اما هذوك اللي قتلوا ذاك الكلاب ديال البوليس كلاب وغيبقاو ديما كلاب، لا هما لا وسورتو الضباط ديالهم ذاك الكلاب اللي كنعرف انا. وصيه وحده نقول نوريكم واحد التصويره اخر باش نختم، حيت عجبتني هذه التصويره هذه، هي اللي بغيت باش كنقول لجميع لي ميدسان ميليتير ولاد الشعب الله يرحم الوالدين، ملي تجيو عندكم البوليس لوبيتال ميليتير جريو على الكلاب، هما والجدرميه وداك ولاد الحرام المخابرات والداخليه راه خربوا البلاد وخربوا لا ميديسين وماشي كذوب سي لا فيريتي. دونك غادي نوريكم هذه التصويره هذه اللي مزيانه هادشي كتكون جريو عليهم باش يمشيو للمستشفيات المدنيه ويشوفوا الشعب شنو واقع له، باش يحسوا باش حتى هما يعرفوا شنو واقع، واش فهمتي. اما ملي كيجي لوبيتال ميليتير كلشي كاين ولد الحرام كيخرج كيزيد يتكرفص على السيفيل مساكن. دونك هذه هي اللي بغينا انا نوريكم هذه التصويره هذه. فوالا واحد البغال جالس واحد الجلسه تموتوا بالضحك. هذه وقيله التصويره ديال الحسيمه اللي ما فيها والو، ما كاين لا كراسه لا والو. هذه زوينه، هذه بغيناها ديما يبقى يجريو على باباهم الكلب من لوبيتال ميليتير. انا كنت خدام وكان كيسحب لي ولاد الناس وكيسحب لي خوتنا وكيسحب لي في المغرب واحد ساعه ولاد الحرام مسمومين كلاب. بعدوا من هذا راه الا جبر كيطحنك بعدا، راه نتوما كتعرفوها. دونك بعدوا من هاد الكلاب يخطوا صيف. هاي هذه التصويره يعني هكا خصها تكون يمشيو لوبيتال سيفيل ويجلس بابا الكلب بحال هكا ويحس بان الكراسه ما كاينينش، ويبقى هاز الراديو حتى هو بحال الكلب بحال هكا. في لوبيتال ميليتير ما نعطيوهمش الراديو بحال هكا، راك عارفين لوبيتال ميليتير كيمشي نيشان بور لانتربريتاسيون، الوغ كو هكا هازو بابا الكلب. وهذا الحمار هذا حتى هو جالس على جلسه جالس. دونك مزيان هادشي اللي بغينا حنا باش هادشي مزيان في الصالح ديالهم باش يفيقوا. الوغ
وصيه لتو لي ميدسان ميليتير: جريو على هذا الكلاب من المستشفى العسكري، خليو غير الاسره ديال لي ميليتير. واوتر وصيه: ما تخليهمش يدخلوا معكم الميس دي زوفيسيي اي دي سوز اوفيسيي. ما كنعاود لكم حتى نموت. فيت تريز اتونسيون، سي دي زيسبيون ولاد الحرام. الدم سنانهم هو الطب والعسكر، الدم ديال سنانهم هاد الكلاب. ويا ربي غادي نقول لك، يا ربي سلطني عليهم، انا بعدا راني خدام. المهم انا ما حد عايش وانا كنعرف دينكم الكلاب. قتلوني انا سي تري فاسيل. دونك صيفطنا لكم لادريس، صيفط لكم كلشي. وقعت لي شي حاجه الزاويه، راه خليت لكم الامانه. كنت نقدر ندير اكثر في اجدير ولا حاجه، مي اللي عطى الله وعده. جو سي كو قربت ساعتي، ولكن ثقوا بيا بان بغينا نوصلوا للسي عماد، بغينا نجلسوا مع هبه، بغينا نجلسوا مسكين مع السي البقيوي، بغينا نمشيو نجلسوا مع الناس. اما الكلاب السلام عليكم.